ما يمكنش انك تستسلم غا حيت القضية صعبت. الحب الحقيقي هو انك تبقى واخا ما يكونش كل شيء مثالي. العلاقات القوية ماشي قوية حيت ما فيهاش المشاكل، ولكن حيت فيها واحد جوج الناس اللي مستعدين باش يتقاتلوا مع المشاكل ويبقاو مكالين الدق على بعضياتهم حتى فاش تكون سهلة انك تهرب وتسمح في كل شيء. غادي يكونوا شي ايامات اللي غادي تحس بكل شيء طلع لك في راسك وما غتبقاوش تفاهموا، شي كيشرق وشي كيغرب، وكل كلمة كتحول لمطايفه. ولكن هذه ماشي علامة باش تستسلم، هذا اختبار النتيجة ديالو كتبين شحال نتوما مستعدين باش تضحيو على بعضياتكم. اي واحد في العالم غيبغي يكون معاك فاش تكون الدعوة مزيانه والنشاط، بحال فاش كتكون الشمس والجو زوين كلشي كيبغي يستمتع بها. ولكن السحر الحقيقي، الجمال ديال الحب، هو انكم تختاروا تبقاو مع بعضياتكم حتى وسط العاصفة، وحتى ملي تكونوا بجوجكم عييتوا من هادشي، كتكونوا معصبين والمسافة بيناتكم كتكبر، ولكن واخا هادشي كامل ديما كتلقاو طريقه باش ترجعوا لبعضياتكم. ثقوا بيا، هادشي ما عندوش علاقة مع الافلام والريلات اللي كنشوفوهم كل نهار، ولكن الاساس د هادشي هو انكم تكونوا مصرين باش تشوفوا الزوين في بعضياتكم، واخا يكون مخبي وسط المشاكل، واخا تكون باقي ما لاقي الحل. حيت الا كنتو كتبغيو بعضياتكم.